عشرة من خير من بناتي أعوجية جالتي بحب السخيفة على صدري نسجية عشرة من خير الأعالي من بناتي أعوجية جالتي بحب السخيفة أعلى صدري ابن السجية وبحوافير هاللعينة خلت الدفة دمية يسمع قلبه مفخر وين من عظم البلية نادى يا زينب يا عمه استعدي للرزية هذا شمري ابن الضبابي قطع راسي ابن الحمية نادى يا زينب يا عمه استعدي للرزية هذا شمري ابن الضبابي قطع راسي ابن الحمية شاله وهو شاله وشامت عليه فوق سني السمهرية وراح للعسكر يبشر مزلزل ارض الغابرية قوم يا حرم فجعنا من جرايم آل أمية واستعدي يا حزينة تطلعي لهم سبية طلعت الحورة إلى جب تخفي والشجية وشافت الطاهر جدة والدماء من جرية وشافت الطاهر جدة والدماء من جرية للخيمة رديتها نادي يا ابو الباطل وتبدي زافرتها من هالقلب طاير والخيل هجمتها بنارها الساعد لطنا بحرقتها والكل ظل حاير هو ينظر حيرتها بقلبها صابر وبالعين غبنتها من هجمة الجار طلعت بمحنتها طلعت بمحنتها وحيدة لا ناصر شافت يتيمتها بها الرمح ذاك الطفل فاتها من دوسة الحافة لنين دخيتها من هالدمع نافع سكنة لعمتها مكسورة الخاطر هي تجري دمعتها ذي قولي شل صاير هي تجري دمعتها ذي قولي شل صاير عمتي
خالصين جم نفطهم عمتي رد المهم خالصين جم نفطهم حم وحسينا ردتي صوت حزين سكن يا بنت الأمين والدي جسمي رهيب وحسينا والديك فوق الثرى جسمه بضع ترى والديك فوق الثرى جسمه بضع ترى رأس انقطع من منحرى وحسينا والديك فوق الثرى جسمهم ما الضعترى راس انقطع من منحرى وحسينا هو على صدر الخيول بحوافرها تجول وعلى صدر الخيول بحوافرها تجول وبالثرى دم سيول وحسينا سمعتي فرت سريع قاصد جسم الصريح سمعتي فرت سريع قاصد جسم الصريح وشافتي من حر خطيه وحسينا يا سما أمطري بالدم هذا يوم الفاجعة اسمي حسين مرمي خبر